الآن كم معك سنة وبر يا طيب؟ الورق الذي عندك كلها موقعة؟ هات وانا اقول لك انا هذا يعني मक्खी का सहित है ये मक्खी का सहित है ये मक्खी की तरफ है ये भी मक्खी का सहित है أخينا واحدة من العربية يجي حتى العربية يلا يلا ننجين هذولا هذا سجلتني يا أخي خروج وهذا من البيت عين الجلاد هذا مسجل عين الجلاد هذه مسجلة باقي عامل مسجلة كمية ما داري المسجلات في ولا طيب انا هذا الحين كيف اسجل لكم؟ اقيس هكذا انا بدخل بالكمية بالدرجة الاولى الكمية زايدة ولا زايدة؟ طيب بس المفروض ترسل ورق من هنا وتصلك زايد لا يمكن عند عين الجلاد مسجل وعين العفريت ماشي لا ما مسجل هذه على بودر لا على حرف مسجل ترجمة سورة أجل جنب الغزال ورس لا جنب الغزال يافعي جنب الغزال يافعي نعم جنب الغزال اللي هو على في عندك 70 شوية لا 700 جرام هذا يوم كيلو حمل هذا كيلو حمل هو من جبل بودر هذا مسجلة راجع سنة وبعدها ये मक्खी का शहद मक्खी का शहद هذا مسجل هذا مسجل بس جاوب ايش هذا المسجلات لو سمحت كله مسجل سجل هذه السجلات ولا لا راجع احنا الان اليوم
2, 3. الآن شوفي الآن في سيستم. الآن أنا داير أسوي زيادة. بعدين يصير ناقص. مشان انت يجي مرة ثانية ما يحصل اوكي؟ طبعا انا نسيت اقول لك. ये क्या है? ये मक्खी का सैर ये मक्खी का सैर Bella, bella, bella. When it is like this. One, two, three, four, five, six, seven. This one, give me.